السلام عليكم وبركاته. حكي شباب، معكم زايد، واليوم راح نقيم شخصيات دانغنرومبا. شباب انا خلصت الجزء الاول والثاني وخلصت الانمي بعد، لكن طبعا انذر وفي 3 ما لعبتهم بعدني، فالتقييم راح يكون على الجزء الاول والثاني. صح بعد شيء مهم، انا مو بمقيم شخصيات اوكي، يعني لا تعتبرني المحلل الاسطوري اللي كذا يقيم بمنطق. عادي مثلا اقول سلبيات على شخصيه فجاه اخليه في اعلى مرتبه، هذا مجرد تقييم شخصي اوكي، مو بتقييم بشكل عام. ممكن حتى اقول على شخصيتك المفضله يعني خايسه، سوري يعني. عموما شباب قبل الفيديو نوصل فيديو الى 10,000 لايك ويلا نبدا. اوكي طبعا شباب كالعاده في زباله، سيء، اقل من عادي، عادي، رهيب، اسطوره، ويعني اخر شيء عبد السلام بلس. اتوقع هذه المرتبه شاب بس يمكن شخصيتين ثلاثه، فراح نشوف. اوكي شاب راح نبدا باول شخصيه واللي هو ماكوتو نايجي. اللي شاف السلسله معي يعرف اني انا قلت عنه اسطوره ومدري كيف، وان هذا احد افضل الشخصيات. بس لما افكر فيها يا اخي كذا مدري، يعني احس ان الشخصيه من النوع اللي كذا الامل ومدري ايش، عرفت كيف؟ يعني احسه مو بطل مميز، هذا اللي اقوله. انه دائما كذا في اللحظات يقول لا تستسلم راح نقدر ومدري ايش. هذا النوع من الابطال احسه موجود في كل انمي في العالم، ناروتو، لوفي ومدري مين هذول يعني. فما ادري يعني ما حسيت انه في له شيء مميز كبطل، فعشان كذا هو حسه عادي صراحه. ادري ممكن بعض الصغر بيقول كيف ماكوتو عادي يا زايد، ايش هذا تقييم شخصي اوكي. نيجي لكيوكو. عاد كيوكو هذه شاب يعني خلاص ما لها اي كلام. كيوكو شاب جدا ذكيه، ويعني في كل محكمه لازم هي يعني تسوي شيء في المحكمه كذا، تفكر خارج صندوق وتطلع لنا بتحليل يعني جدا صادم. هذا غير ان هي سبب ان قدرنا نتغلب على مونوكوما. فيا كيوكو كيريجيري تستحق في الاسطوره. طبعا شاب زي ما تشوفون التقييم فيه كذا شخصيات مو معروفه، يعني اتوقع شاب من هذا الفي 3 والثاني بعد انذر، فهذول راح نقيمهم بعدين لما نخلص الالعاب يعني. ولكن عموما شاب خلونا نيجي لبياكويا. بياكويا صراحه اشوفه مو اسطوره، اشوفه رهيب. يعجبني انه هو من النوع اللي كذا يعني ترابل ميكر، انه هو كذا دائما يسبب مشاكل. وفعلا يعني زي ما شفنا في الجزء الاول في القضيه الثانيه كان يبي يحط اللوم على توكو، وهو حتى اصلا شاف الجثه، شاف انه واحد ميت لكن ما تكلم، لا حب كذا يعقد القضيه اكثر. هذا غير انه هو من النوع اللي كذا يرمي الكلام على طول، يعني في الجزء الثاني شفتوا كيف قاعد يقول لهم اضغطوا الزر بلا كلام فاضي بلا مدري ايش. فيا بياكو صراحه يعجبني. اوكي نجي لتوكو. صراحة شاب توكو رهيبة اوكي. ممكن بعض يقول ليه زايد كيف هذه يا اخي، والله شاب يعني هي مرة تضحك، خصوصا علاقتها مع بياكي يعني شيء مو طبيعي صراحة. هي كذا من النوع اللي دائما ترتبك، واللي مرة تسمع اي كلام يقوله بياكيا، وحتى تحولها لجينوسايد جيل بعد ايضا كان رهيب. هما شخصيتين صراحة رهيبة، واحد المرتبكة الهادية اللي تخاف من الدم، اللي كل ما تشوف الدم يغمى عليها، والثاني هذه السفاحة اللي ما عندها مشكلة تقطع ومدري ايش، ومجنونة حتى في هذه الشخصية. فهم اثنين رهيبين يعني. اوكي نجي لساكورا اوغامي. صراحة أنا محتار هل أخليها رهيبة ولا أسطورة، لأن تضحيتها كانت جدا أسطورية وغير متوقعة. في البداية يوم دخلنا توقعنا جريمة قتل وشفنا دلائل يعني توضح على هذا الشيء، لكن نكتشف أن هي انتحرت عشان إحنا ما نقعد نضارب ونقتل بعض زيادة أو نشك في بعض. فوالله ما أدري يعني صعب صراحة هالاختيار. تصدقوا يا شباب احسها تنفع تكون اسطوره، يب احسها تنفع. اوكي نجي لماندو. ماندو هذا صراحه يعجبني انه كذا دائما يعني يفي بالوعود وهالاشياء. يعني مثلا لما هذا تشيهيرو راح يكلم عن شو اسمه، عن انه هو ولد ومدري ايش كذا، وانه يحاول يتغير. والله شباب ما ادري نسيت ايش السالفه، بس الزبده ان هذا يعني قتل تشيهيرو وحافظ على سره. يعني ممكن بعض يقول ان زين هو سوى هذا الشيء بس عشان ما ينكشف، بس السؤال هنا هل فعلا سوى هذا الشيء بس عشان ما ينكشف؟ انا ما ادري، انا عندي شكوك صراحه، خصوصا يعني ماضي مع اخونا كذا دائما يفون بالوعود وكذا. فما ادري ودي كذا يكون في قائمه يكون يعني رهيب بس شوي، عرفت كيف؟ ما يعتبر رهيب مره يعني. ما ادري احس انه عادي صراحه. اوكي نجي لتاكا. تاكا طبعا في القضيه الثانيه قاعد يدافع عن موندو طول الوقت ومدري ايش. المشكله كذا الدفاع كان مفاجئ، امس كانوا اصحاب فجاه الحين قاعد يدافع عنه ويصيح، ما ادري يعني شيء غريب صراحه. هذا غير انه حتى بعد ما مات موندو هذا قاعد زعلان ومدري ايش وكذا، يعني كأنه متعرف عليه من 5 سنين. دود امس متعرف عليه. وهذا غير انه بعد ما صار سوبر ساين ومدري ايش بوم انجلد من مين هذاك الدب هذاك. فما ادري اقل من عادي صراحه، او يمكن سيء، لا اقل من عادي اشوف. اوكي نجي لسيليستي لودنبرغ. هذه الشاب توقعتها كذا في البدايه يعني راح تكون رهيبه ولا شيء، وتوقعت من النوع اللي راح تعيش في هذه شو اسمه المصيبه، لكن انصدم انه خطتها مره زباله يعني مع احترامي لها. يعني انا شوف الجزء الاول لما يعني كنت احقق في القضيه هذيك، والله شوف كنت عارف انها هي، لان لو تلاحظون ان كل شيء يعني قاعد يصير
حسب مخططها. يعني سبحان الله هي اللي لقت الروبوت، هي اللي لقت جثة هيفومي هذاك، وحتى هي اللي لقت الجثتين. سبحان الله كل هذا. ولا المشكلة هي بالذات، يعني لو واحد ثاني اوكي، بس هي فما ادري خطتها يعني ما كانت ذكية، واصلا انكشفت في التحقيق نفسه. انا والله شوف التحقيق كنت ودي اقول انه يعني خلاص هي هذه سيليستي، بس ما ادري حاسس ان المتعة راح تخترب لو قلتها في التحقيق، يعني المحكمة خلاص ما راح يكون لها فايدة. فما ادري اقل من عادي صراحة. ونجي لهيفومي صراحة شاب راح احطه سيء. اوكي عندنا خروف لسيليستي، سيليستي استغلته بشكل جدا غبي، وما ادري ايش فيه له يا عمي، هذا يحب بنات التودي ما ادري كيف يعني. ما ادري ما حسيت انه يعني شيء يعني حلو، فسيء. اوكي نجي لياسو هيرو صراحه محتار اخليه رهيب ولا عادي. وشو شخصيته تضحك صراحه، يعجبني مره، خصوصا في المحكمه ايش قال لما كنا نحاول نثبت ان يعني جسم كيوكو مو بشبع ولا شيء. فما ادري كان شيء شاطح صراحه. يا خلاص انه يكون في قامه كذا رهيب، بس شوي ما احس انه عادي يا شباب، يعني كذا خلاص شو نسوي شباب، راح نخليه عادي. في كثير شخصيات اصلا، فخلونا ما نطول يعني على كل شخصيه. اوكي نجي لتشيهيرو اللي هو اللابتوب. طبعا في البداية الكل توقع يعني بنت ولا شيء، لكن انصدمنا في المحكمة طبعا، وشفنا ان هذا يعني شاب له فائدة جدا كبيرة. يعني شفنا كيف انقذ ماكوتو، وشفنا كيف رجع طاقة تاكا، هذا غير انه حتى له الفضل في الجزء الثاني، فهو له منه فائدة يعني مرة كبيرة صراحة. طبعا شاب ما راح اتكلم عن محاولته بانه يخلي الناس تتقبل انه هو ولد او شيء كذا، ما ادري حاسه سالفه غبيه صراحه. بس بشكل عام الاشياء اللي سواها كانت يعني جدا مفيده صراحه، افادتنا، فاتوقع انه يروح في قائمه الرهيب. اوكي شاب نجي لموكورو. هذه شاب اتوقع موكورو مو بجنكو. موكورو شاب يعني ماشي حسها مو بمره، هي اساسا اول ضحيه في اللعبه، ويعني صح عرفنا ان هي كانت جنديه ومدري ايش وكذا، وصح انا شفت في الانمي انها كانت تساعد جنكو كثير، وهي اختها يعني طبعا راح تساعدها، بس ما ادري اذا اصلا جنكو يعني تلاعبت في عقل موكورو ولا لا، زي ما تلاعبت في عقل الكل. اذا هي شاب قاعده تساعد اختها بدون رغبتها بسبب ان جنكو لعبت في مخها، فما الومها صراحه يعني، بس اخليها اقل من عادي. لكن لو كان برغبتها فراح تكون سيئه. صور هذه هي موكورو، وطف لا بس هذه كان نسخه الانمي ولا هي في الانمي كانت كذا يا شباب. اوكي تصدقوا ايش، عشان ما نقعد نلخبط ولا شيء خلونا نخليها هنا. اوكي نجي لحبيبه ماكوتو واللي هي سايكا طبعا شاب ما تعمقنا فيها كثير، وانا شاب قلت في الجزء الاول هل فعلا يعني الرقم اللي كتبته كانت مساعده لماكوتو ولا عشان تنتقم من ليون؟ هنا صراحه ما ادري انا، فاقل من عادي اي جس. اوكي طبعا ليون يا شاب سيء صراحه، لانه هو كان عنده فرصه انه خلاص يتراجع عن هذا القرار انه يقتل سايكا. طبعا سايكا صح هي اللي بدات المشكله، بس انك انت قاعد راح تواجه 14 طالب يحققون ويجلدوك، فبما انه كان عندك فرصه للرجوع ليش كملت؟ ليش مثلا ما خبرت العيال ان هذه كانت تحاول تقتلني، وراح تقدر تبين ادله بعد. ولكن حتى في المحكمة انجلد، وحتى لما انجلد كل شوي قاعد يقول إديت لين ما خلاص انجلد. اوكي نجي لمونوكوما صراحة شاب اعتبر اسطورة. اوكي الهوست لهذه المدرسة كاملة يا شاب، مرات كذا في التحقيق فجأة يجي ويقعد يعطينا نكت كذا على السريع ويروح، وكذا ماخذ الوضع بطقطقة، مو ماخذه بجدية نهائيا في التحقيق وفي المحكمة بعد. فيا مونوكوما اسطورة. اوكي شاب سوبر سين تاكا راح يكون هنا يعني اقل من عادي مع تاكا طبعا، خلينا نخليه جنباي وكذا. ونجي للاخيرة جانكو هذه يا شباب انا حاقد عليها. اوكي لاني يوم شفت الانمي فعلا كرهتها. انا في الجزء الثاني شاب كنت يعني متقبلها شوي، يعني صح ان هي شريرة بدون دافع، وان طبعا هذا شيء غبي، بس كذا لما فكرت فيها قلت كذا ما ادري يعني احسه شيء مميز. لكن يوم شفت الانمي وشفتها تقتل تشياكي بطريقة يعني جدا يعني تحزن صراحة، كرهته بشكل مو طبيعي. يعني اوكي انا افهم انه شرير يعني بدون اسباب، ولكن مو لهالدرجة يا اخي. كمان يا اخي انت انقلع يا اخي، والله شاب نرفزتني يا اخي، والله لما قتلت تشياكي حزنت كثير صراحة. فجنكو تبلع في الزبالة، واذا كان في قائمة تحت الزبالة بعد. هذا غيرنا ما ادري ايش فيها، يعني عندها حب لليأس، كل شوي تقول يأس اي شيء فيه له يأس مرة كذا يعجبها. اوكي شاب باقي اخر شخصية من الجزء الاول واللي هي هذه شاب نسيت اسمها صراحة، اسانا اتوقع او شيء كذا، او والله شاب نسيت، بس اعتبرها عادية لأن يعني ما كان في عمق لشخصيتها. يعني صح علاقتها مع ساكورا كانت حلوة صراحة، وطريقتها في المحكمة بأنه يعني تحاول تقتل الكل فقط عشان ساكورا كان يعني في شجاعة صراحة، بس يعني في النهاية حسها شخصية عادية. اوكي وبكذا خلصنا تقييم شخصيات الجزء الأول. حان وقت شاب الجزء الثاني، واللي هو اعتبر الشخصيات هناك صراحة رهيبة. فعلى طول راح نبدأ ببطل القصة هاجيمي هيناتا.
هاجمي صراحة بطل يعني مميز، لانه يختلف عن ماكوتو، يختلف عن باقي شو اسمه ابطال الانميات الثانية، لان كذا في البداية تعتقد انه شخصية اعتيادية، بس في الاخير تكتشف انه هو اصلا الشرير، وهذا غير انه هو الوحيد اللي ما عنده التيمت، وانه من الطلبة الاحتياطيين وكذا، فحسيت في شيء مميز صراحة فيه، فانا اقول عنه رهيب صراحة. اوكي هيوكو سايونجي، هذه شاب تضحك اوكي، بس انه ما ادري يعني حسيتها شخصية عادية صراحة، علاقتها مع ميكون كل مرة تقعد تسبه وتقول له خنزير وما ادري ايش، كان شيء يضحك، ولكن في النهاية انقتلت من ميكن نفسها، فما ادري صح، ما عندي كثير اشياء اقولها على هيوكو، لكن حسها شخصية عادية زي ما قلت. نيجي لبياكويا من الحرج اوكي، طبعا شوف انا شفت شكله في الانمي وفعلا اكتشفت انه هو مزيف، بس صراحة عجبني في بداية الجزء الثاني، كان كذا يحمل مسؤولية كبيرة ويقول انه ما حد راح يموت ومدري ايش وكذا، صح انه هو اول واحد مات، بس في النهاية كان يحاول، يعني محاولاته كانت حلوة، لكن للاسف فشل، فعشان كذا اشوف ان بياكويا عادي نوعا ما. نيجي لكازويتشي سودا، الشخص اللي ما ادري ايش فيه له مع سونيا لو تلاحظون شاب ان كازويتشي وسونيا علاقتهم تقريبا كذا نفس توكو بياكويا، بس هم الفرق ان الوضع عكس، يعني مثلا هنا توكو تحب بياكويا وهنا كازويتشي يحب سونيا، بس يعني تعليقات رهيبة صراحة، حتى علاقته مع الشخصيات الثانية كانت ايضا رهيبة، يعني كذا اي حد يسوي شيء غلط على طول كذا يعصب، نفس يعني في القضية الرابعة يوم شو اسمه الياكوزا هذاك قاعد يحاول يوقف الساعة وهو كذا جاء قاعد معصب كذا عليه، وهذا غير انه حتى في القضية الرابعة ساعدنا، قدر يصلح المصعد عشان نقدر نحقق زيادة، فايا اشوفه شخصية يعني حلوة كذا، مو يا اخي لازم يكون في على الاقل حلو مو بعادي، ليش في عادي ورهيب؟ يا اخي تصدق يا شباب اعتبروا الرهيب نفس يعني الحلو اوكي، فكازويتشي في هذه القائمة. نيجي للألتيميت مصورة ماهيرو كويزومي، طبعا شباب لا حد تسالني كيف حافظ الاسامي صراحه، لا زالت في ذهني، طبعا شباب انا قبل ما اسوي هذا التقييم شفت كذا يعني ماضي كم شخصيه، طبعا صح لو للي ما يعرف لعبه دانجنروبا كذا في شيء اسمه فري تايم، في الفري تايم هذا كذا تقدر يعني شو اسمه اتكلم الشخصيات عشان تعرف ماضيها والاشياء، طبعا انا كنت العب السلسله ما سويت هذا الشيء، يجيني الفري تايم لكن اسحب عليه، لان صاحبي كان يقول ان هذا الشيء مو بمهم، قال يوم تخلص السلسله ارجع كلمهم عشان تشوف يعني ماضيهم والاشياء، وفي كثير ناس يقولون ماضي هذه ماهيرو يعني شو اسمه جميل او محزن او شيء كذا، والله ما ادري صراحه، فما ادري احس اني ما اقدر اقيم الا لما اشوف ماضيها، طبعا غير عن ماضي اخت الياكوزا وهالاشياء، وصح شباب انا نسيت سالفه شو اسمه ماهيرو مع هذا الياكوزا، ما ادري هل هي اللي قتلت اخت الياكوزا ولا صاحبه ماهيرو اللي قتلت اخت الياكوزا، فنوعا ما ناسي صراحه هذا الحدث، ولكن يعني في النهايه هي حسه كذا شخصيه طيبه صراحه، يعني شفت العلاقه بينها وبين هيوكو، كانت تعلمها كيف تلبس هذا الشيء اللي لابستها هي، يعني بشكل عام كانت شخصيه طيبه، ولكن للاسف انقتلت، فاخليها في الشخصيه عاديه نوعا ما. سونيا نيفر مايند، تقريبا شوف هذه حاسه كذا نفس كازويتشي نوعا ما، ان هي بعد تضحك، خصوصا لقطه ايش اوكي تصدق ايش ما اقدر اقول بس انها كانت لقطه مره قتلتني من الضحك صراحه، وانه كذا يعني ما ادري حاسه على نياته، بس الحيوان هذا كازويتشي يستغل نياته الطيبه فما ادري صراحه حاسه كذا شخصيه رهيبه يعني جنب كازويتشي طبعا هذا غير نشوف القضيه الخامسه يوم كذا قعدت نحقق ومدري ايش، وكذا تقريبا كل الدلائل توجه ان هي القاتله، بعدين فجاه كذا تسبني انا مو بالقاتله، طب قولي ايش السالفه؟ قول له ايش فكانت رهيبة صراحة. اوكي نجي للعراب نيكومارو، هذا اتوقع شاب راح اخليه رهيب، هو شخصيته احس انه يعني نوعا ما تشبه ساكورا كذا، احسه من النوع اللي عادي عندي يضحي، زي ما شفت اول يعني ضحى عشان المخيسة هذيك بسببها تحول روبوت، وبسبب انه تحول روبوت مات، فيا يعني ما عنده مشكلة يضحي، هذا غير انه كل شوي يعني يتكلم عن سوالف العمام مدري كيف فكان رهيب صراحة. اوكي نجي لإيبوكي، إيبوكي صراحة ما ادري اخليها رهيب ولا عادي، اتوقع شغله اخليه عادي، واكثر شيء عجبني فيها صراحة هو يعني شو اسمه التصميم حقها، تصميم كذا رهيب، حتى شوفوا كيف الشعر كذا ملون مدري كيف، يعني حلو صراحة، وهذا غير انها كانت تضحك، طبعا شباب ادري الحين الكل بيقول زايد شو السالفة، كل الشخصيات تضحك، يا اخي شباب هذا اللي انا شفته اوكي، فايش تونا نقول يعني اقول هذه الشخصية كوميدية، شخصية تضحك، حتى عجبني يوم استدعت الكل حفلة لها الموسيقية، واللي من هناك شفنا الموسيقى اللي قطعت اذننا صراحة، يعني انا تمنيت انها يعني تكمل تعيش معانا لان شخصيتها رهيبة، ولكن للاسف يعني انشنقت او لا ما انشنقت انخنقت، وصراحة هذا اكثر شيء عجبني انها ما انشنقت ولا يعني اجبرت على الانتحار ولا شيء، ميكان هذا شاب فنان، الحين راح نقيمه بعد شوي. اوكي يلا شاب نجي لميكان تسوميكي، هذه شاب ما ادري انا احترت اخليها اسطورة او رهيب، ممكن بعض يقول اسطورة كيف، الحين راح اقول لكم شباب، انا طبعا بعد ما خلصت اللعبة رحت كذا على فري تايم كم واحد وطحت على حقها، وصراحة شاب ماضيها
مؤلم بشكل لا يوصف. عارفين وانا قاعد اقرا الحوار انصدمت من اللي قاعد اقراه صراحه، يعني حتى قدرت افهم ليش هي كذا يعني نوعا ما مرتبكه مدري كيف. هي تقول انه في الماضي يعني شو اسمه كانوا يرمون عليها كذا اوساخ ويرمون عليها اكل وحتى كذا يعذبونها، فكان شيء يحزن صراحه. حتى يوم كنت اتكلم معاها يعني يوم كان هذا هجمي يتكلم معاها كان كل ما هجمي قال شيء فجاه هذه كذا يعني قالت شو اسمه اكيد انزعجت مني ولا شيء. فيوم قالت كذا انا نوعا ما تفهمت ايش تقصد انه في الماضي ما حد كان يحترمها وكذا، لكن في الانمي شفنا ان جانكو يعني شو اسمه تاخذ هذه ميكن وطبعا تستغلها المسكينه هذه. ما ادري ليه تستغل هذه يا اخي، ليه كذا يا اخي. حتى كذا بعد ما خلصت الحوار معاه ومدري ايش قالت انك انت اول شخص احترمني، وايضا فهمت ايش تقصد انه ولا واحد في هذا العالم احترمها غير جانكو تقريبا. فيعني شخصيه تحزن صراحه. فيعني رهيب اشوفه ما اشوفه رهيب مو باسطوره. اوكي نجي للياكوزا. الياكوزا هذا يا اخي ايش كان اسمه؟ فوهيوكو. ايوه صح، كيف انساك يا فوهيوكو. هذا اشوفه رهيب صراحه. انا في البدايه توقعت انه كذا راح يموت بسرعه ولا شيء، لكن بعد القضيه الثانيه شفناه كيف يعني اتغير بالكامل وصار متعاون معانا. وشفنا حتى كيف انه قال له هذه اللي هي المفروض تطيعه يعني، قال له خلاص انسي كل شيء صار قبل، سوي نفسك ما تعرفيني. وحتى في المحكمه كذا قاعد يحاول يدافع عنها باي طريقه، لان هذه شاب تعتقد ان الياكوزا قاعد يستعملها كالاداه، بس ان الياكوزا لا زال طيب في له قلب يعني كذا، قلب مو بياكوزا، قلب انسان. هذا غير انه حتى يعني شو اسمه عشان يتاسف لهيوكو عشان قتل ماهيرو، طبعا تقريبا قتل ماهيرو، راح يا رجال طعن بطنه بس عشان يوري هيوكو قد ايش هو متاسف وانه يعني لازم يتعاقب على هذا الشيء. فوالله ما ادري احس انه حتى ينفع يكون اسطوره مو برهيب. احس اسطوره يب ياكوزا اسطوره. اوكي نجي لاخت الياكوزا. والله ما ادري هذا اخته ولا لا، بس زبده بيكو ياما. احس شاب اقل من عادي صراحه كذا، شخصيته مدري كانت جديه نوعا ما، كان في لحظات تضحك بس مو بمره وما عجبني سالفه ان هي تعتبر نفسها اداه لفوهيوكو. يعني فوهيوكو يقول له من اول لا تعتبري نفسك اداه ومدري ايش، ولكن هي لا زالت مصره. فما ادري ما عجبني هذا الشيء فيها صراحه. اوكي نيجي للعراب غاندم يا حبيبي بدون اي شك اسطوره يا حبيبي. غاندم من البدايه يا شباب هو يعني اسطوره. اوكي انا اقول لكم كيف. عارفين كل ما اكلمه يقعد يقول لي انا عشت في الاراضي السفليه ومدري ايش وكذا، يعني كلامه عميق وفي نفس الوقت يضحك صراحه. وحتى دائما يوصف الايتمات العاديه كذا، مثلا يعني خلينا نقول ورقه اوكي، يقول اكيد جبت هذا الشيء من جناح العصفور الناري مدري ايش. طبعا هو ما يقول كذا بس يعني تقريبا كذا نوع كلامه. هذا غيرنا في القضيه الرابعه يا رجال صدمنا. في القضيه الرابعه الدافع للقتل كان الجوع، وفي بيت المرأة حتى كان في هذاك البيت اللي شو اسمه اللي تلعب فيه الروليت الروسي مدري ايش كذا. وهو يا رجال كذا اليوم الثالث ولا الرابع يعني خلاص على حافه الموت، خلاص قال بخاطر ما راح يستسلم للحياة. فعلى طول يا رجال دخل هذا عرف سر المبنى وطبق الجريمة الأسطورية حقته. صح انه انكشف بس انه كانت جريمة مرة رهيبة. هذا غيرنا حتى في النهاية حارب نيكومارو، ما راح لكذا غدرة ولا شيء. يعني هذا غاندم متمسك بمبادئه، عنده قانون انك لا تستسلم للحياة مهما صار. لو استسلمت للحياة هذا يعني انك انت سبيت الحياة نفسها. والله شاب نسيت بالضبط ايش قال، لكن قال شيء اسطوري يعني. اسطورة غاندم. اوكي نجي لهذا المخيصة. طبعا شاب اللي تابع السلسلة يعرف ايش راح اخليها صح ولا لا. الزبالة، لو كان بعد في تحت الزبالة هذه يا اخي سببت في تحول جسم نيكومارو لما ادى الى مقتله طبعا. ولبسه كذا يا اخي مقرف صراحة، لبسه جدا مقرف. وحتى يعني يا اخي والله شاب ما ادري الزبده انها زباله وبس. اوكي نجي للطباخ هذا اللي ما تعمقنا فيه ولا شيء صراحه. هذا ما عندي كلام كثير اقوله يعني. هو تقريبا نفس ليون، ان القتل كان غير متعمد لكن في نفس الوقت متعمد. نفس ليون كان عنده فرصه انه يرجع ولكنه سواها وقتل بياكويا المزيف. لكن ما ادري حس انه يعني ما تعمقنا فيه ابدا فسيء. يب اوكي نجي لايزورو كاماكورا. هذا احسه صراحه ما ادري اقل من عادي او عادي يعني. اوكي طلع هو شو اسمه اللي دمر العالم ومدري ايش هو السبب، وحتى في الانمي كذا خلى جانكو تستغله بكل سهوله. فما ادري حس انه حتى اريد اخليه اقل من عادي. اقل من عادي صراحه ما عجبني مره. صح انه شكله هيبه بس كمان جانكو تستغلك. بس لا تصدقوا اذكر لقطه يعني يوم كان اسمه يشوف تشياكي هي تموت، اذكر انه شاب كذا كان يدمع شويه. بس السؤال هنا هل هجمي اللي كان يدمع ولا ايزورو؟ صراحه ما ادري بس احس انه يا اخي والله ما ادري ايش اخليه. هذا عادي احسه احسه عادي. اوكي وصلنا للشخصيتين. اول شيء راح ابدا شاب بتشياكي بعدين ناجيتو. كلا ناجيتو عندي كلام طويل عنه. تشياكي يا اخي عبد السلام بلس صراحة يا شباب في الانمي يا اخي اقسم بالله يا الله اللي صار يا اخي شيء يعني ما اقدر انساه نهائيا. يا اخي الطريقة اللي ماتت فيها مرة تحس ان يا اخي
قلبي خلاص تقطع حرفيا. المشكله ليت لو موت كذا سريع، لا موت بطيء. جتها كذا كوره على عينها، بعدين جت اشواك من تحتها، بعدين المكان كله كذا بدا ينزف بالدم. وحتى على اخر شيء يا اخي اقسم بالله اخر شيء حزنتني بشكل. اغلب الشخصيات اللي كذا يعني المهمه لما يموتون غالبا خاص يتقبلون يعني، لكن هي الوحيده اللي قالت ما اريد اموت، اريد اكمل عيش اتوقع او شيء كذا. هنا يا اخي ما قعد يا تشياكي. والله شاب من بعدها كرهت جانكو مرة جانكو اقسم بالله مرة سيئة صراحة. وحتى تشياكي اصلا طيبة يعني، شفتوا كيف العلاقة مع هاجمي، ان هاجمي كذا ما انقبل مدرسة ومدري ايش، ولكن تشياكي لا زالت كذا تتم معاه وتسولف، فكانت طيبة القلب يعني. وحتى في الجزء الثاني شفناها كيف كانت هي يعني تقدرون تقولون بديلة كيوكو صراحة، كان لها فايدة في كل محكمة، فايدة جدا قوية بعد. وحتى شفنا كيف ان تشياكي وقفت هاجمي من انه يدخل هذيك الغرفة المميتة اللي في القضية الرابعة، وشفنا كيف حتى قالت ان يعني هي الخائنة او تكنيكلي هي الخائنة في القضية الخامسة. اوكي صح انه طلع عالم افتراضي وكذا، بس يبين لك يعني حتى لو كان حقيقة احس انه لا زال راح تسوي نفس الشيء. فيا تشياكي صراحة ماجر راح تبقين في القلب يا تشياكي. اوكي نجي للعراب ناجيتو. طبعا شاب اي حد شاف السلسله يعرف وين راح ارميه، صح ولا لا؟ راح ينرمي فيه عبد السلام بلس. هذه الشخصيه يا اخي ما ادري من وين جت صراحه، يعني كذا في البدايه تحس انه ماكوتو هذا تشوفه كذا طيب، وانه يعني ممكن يكون مساعد البطل ولا شيء، ولا حتى يمكن هو البطل نفسه. لكن في المحكمه الاولى تكتشف الوجه الثاني من ناجيتو كومايدا، تكتشف انه مو طيب نهائيا، وانه عنده اعتقاد انه دائما الامل راح يتغلب على اليأس. تفكيره جدا غريب هذا يا شباب ناجيتو. وحتى في الفري تايم قال انه كذا عنده مشكله في المخ اتوقع، وانه راح يموت قريب، فما ادري هذا نوعا ما يبرر ليش هو مجنون، انه خلاص باقي لك سنه سنتين وخلاص تنقتل، فليش ما تخربها يعني. وحتى في الفري تايم اعطاني كذا مثال يعني جدا رهيب عن حظه. يقول مثلا انه يعني واحد خطفه، اوكي هذا يعتبر ايش؟ يعتبر حظ سيء صح، لكن في المقابل في سياره اللي هذا خطفك تلقى مثلا $1,000,000، وهذا ايش؟ يعتبر حظ جيد. الشخصيه هذه شاب ما ادري كيف احس يبالها دراسه ويبالها تعمق زياده، لانه ما ادري شاب شيء غريب، هو انسان جدا غريب. وحتى عجبني كيف حظه كان في الجزء الثاني، يعني مثلا كان ماسك الاعواد وسوى هذيك لعبه الحظ، طلع انه هو اللي راح ينظف شو اسمه المكان، واي شخص طبيعي راح يقول ان هذا حظ سيء، لكن تكتشف في النهايه بالنسبه لناجيتو حظ جيد. وخلونا ما نتكلم عن الروليت الروسي، اوكي لما جاب المسدس وحطه في راسه، ولما استعمل السم في احد الزجاجات. يا اخي هذا اقسم بالله شخصيه مو طبيعيه حرفيا. سالفه انه يجبر القاتل يقتله عن طريق الحظ هذا شيء يعتبر مو طبيعي ابدا. حس حتى لو يكون في عبد السلام بلس راح ارميه هناك. شخصيه كذا ما ادري يعني ما شفتها في اي انمي واي لعبه ولا شيء. فايه مره اسطوره هذا ناجيتو. اوكي والله ما ادري شباب، احس اني مره تكلمت كثير، ما ادري كم مدة الفيديو بتكون 20-30 دقيقة والله ما ادري. بس الزبدة باقينا خلاص شخصيتين، واللي هو هذا شاب مونومي او لا والله شاب نسيت اسمه، هذه وسامي اتوقع صح. خلاص شاب احس انه ما في شيء نقوله كثير يعني، غير انه صح في الانمي هي كانت المدرسة حقتهم، صراحة انصدمت يوم شفت شكلها مسكينة هذه بعد تم استغلالها من المخيسة هذه جانكو. يا اخي هذا شاب من اسمها جانكو، تعرفوا ايش يعني جانك يعني زبالة فعلا زبالة، اسم على مسمى. بس شباب خلونا نتكلم عن مونومي اللي هي كانت المزعجة هذيك صراحة، صوتها كان ينرفز وكل شيء فيها كان ينرفز، فما ادري اقل من عادي. وسامي كانت عادي لما جلدت جانكو الكبيرة هذيك، مع انه ما ادري كيف كذا فجأة ظهرت، اتوقع عشان عالم افتراضي او شيء كذا، لكن عموما كانت مدرسة جدا طيبة يعني مع كل الزملاء، ولكن زي ما قلت الزبالة استغلت يعني كثير شخصيات صراحة. وبكذا خلاص خلصنا تقييم شخصيات دانجن رومبا الجزء الاول والثاني، واتوقع هذه شاب الشخصيات الجزء الثالث اللي راح اقيمهم شاب لا تخافون، ولكن لازم يعني نلعبهم اول شيء، وراح العبهم لا تخافون شاب، بس يعني اصبروا شاب، بس اصبروا هل يحتاج منكم. عموما شاب انا اسف اذا كان التقييم يعني غير منطقي ولا شيء، زي ما قلت لكم شاب انا مو مقيم شخصيات اوكي، ما راح اقدر اعطيك التقييم الخرافي اللي كذا يعني يتماشى مع كل منطق ومدري ايش، ما اقدر اسوي هذا الشيء، انا بس اقيم بالشيء اللي افكر فيه وخلاص. عموما شباب اكتبوا لي في الكومنتات ايش افضل شخصيات لكم في دانجن رومبا، واكتبوا لي بعد الاسباب. هنا وصلنا الفيديو، اتمنى عجبكم، لا تنسون اللايك وسبسكرايب وتفعلون زر التنبيهات اللي يوصل لك كل جديدي. كان معكم زايد وسيا.